هلا نحن هون عند الخضري، خضار فواكه القصص. لفتني مرتب الشغلات المقطوعة بيلاقيها الواحد عنده، أسعار شوي منطقية. اجت البازاليا، هلا صار في بازاليا وفول. الفول رح يخلص، بازاليا صار وقتها. عنده بقدونس مفروم، عنده ركرزي. شو قلتي؟ عم بتقلك نشكر الله يا مسكين يا ابو مرعي شو سمعه ثقيل، يا مسكين يا سلمى شو سمعها ثقيل، يا ابو مرعي. اي اي بدي فواكه. شو قلتي؟ بدي فواكه يا ابو مرعي. تكرم عينك يا سلمى. لحمة وخضرة. شو قلتي؟ عم بتقلك لحمة وخضرة. يا مسكين يا ابو مرعي شو سمعه ثقيل، يا مسكين يا سلمى شو سمعها ثقيل، شو سمعه ثقيل، شو سمعها ثقيل، شو سمعه ثقيل، شو سمعها ثقيل. هلا من وقت ما بلش السقوط كان تحسن السوق أكثر ولا قبل أكثر؟ أكيد، بس هلا ما ضل كان إنه يسرقوا قبل. هلا ما عاد موجودة. تمام. هلا كله الأمور على أحسن، والأسعار كلها كسرت واختلفت مليون بالمية. ويمكن صارت الشغلات اللي ما كانت موجودة أو اللي كانت بأسعار كثير غالية نزلت. موجودة صح. وبأسعار رخيصة. منطقية. يعني مثل هاي كانت قبل حقها 125، اليوم حقها 40000. تمام. ايه كثير فرق صح. أنا كان حقها على الميزان وصل حقها لل 100 135، اليوم حقها 25. ايه والله نزلت كثير. الطبقة الوسطى تاكل وتحت الوسطى كله صار يقدر ياكل منه. صح. صحيح. طيب هلا السوق دائر ولا لسه يعني ماشي الحال؟ يعني نفس الشيء خلينا نقول قبل السقوط وبعد السقوط؟ اختلفت لانه يمكن وقف الشغل بده وقت. على البلد لانه ما شاء الله ما خلى شيء نهبوا. اي والله دمر وراح اجباري بقى الواحد يتخوف شوي، بس الحمد لله الامور بيرجعوا عايشين معنا كفي انه ارتفعت كراية. اي والله كفي صرت تسترجي تحكي، كفي انه ما عاد صرنا نقول انه الحيطان الى قدم. يا عيني عليك. اي صرنا ندور وين القدم. يلا الله يرزقكم يا رب. شكرا كثير لك. هذا كله شغلهم. قديش انا ركبتي هون؟ والله ما في. شو بقى؟